اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى عليك الله يا نور الهدى، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا خليل الله، يا رسول يا نور هذا الكون، يا شمس الدجى، قل لي بماذا أستقي كلماتي، قل لي لعل الشعر يعجز من أضحى أسير الحب والزفرات. الشعر والوصف البديع كلاهما في أن يصوغ من القليل بآتي، أنت الذي عم الوجود سناؤه، أنت البدور بحلكة الظلمات، أنت المديح وأنت وصف المجد، بل وصفت بك الهمم الثقال الراسيات، أنت الميمن بالهدى وحيا لنا، فغدا دليل نبوءة وتقاتي، أنت الذي سميت باسم محمد، حمدت حيا بل وبعد مماتي، فلقد بلغت من الإله وسيلة ومقام حمد عالي الدرجات. أنت أطيب ما تلاصق جلده بتراب هذه الأرض من خطواتي، ولأنت أزكى ما تعالى ذكره، ولأنت عند الله حبل نجاتي، الأرض والكون الفسيح ووسعه، والنهر عذبا والبحار وذاتي، يشهدن عزما أنك الحب الذي ملأ القلوب وأسكب العبرات. فلتصمت الأبواق، إن محبك المشبوع
الخوف حبا قد علا بصلاتي. صلى عليك الله يا شمس الدهجى يا من تردد في صدى نبضاتي. فراتي